السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back. أهلا وسهلا بكم ومرحبا في تعلم العربية من الصفر. Learn Arabic from scratch. درسنا اليوم عن أشهر أساليب الأمر في العربية. درسنا قبل ذلك أسلوب النهي Don't play، لا تلعب. واليوم ندرس أسلوب الأمر play، العب. أيضا سندرس أشهر أساليب الأمر في العربية. عندما تريد أن تأمر بالعربية استخدم فعل الأمر. اجلس، العب، اشرب، افهم، تعال، استمع، تكلم، لاحظ. والآن مع بعض أشهر أساليب الأمر في العربية. انتظر wait، انتظر wait. تكلم talk، استمع listen، استمع listen. لاحظ notice، لاحظ. انظر look، انظر إلى الصورة look at the photo. انظر. أجب، أجب answer. أجب. اصبر، اصبر be patient. اصبر، اصبر وما صبرك إلا بالله. وأنا اسمي صابر. اصبر. قف stop، قف. اجلس sit down. اجلس من فضلك sit down please. اجلس من فضلك. اكتب، اكتب write. اكتب هذا الدرس write this lesson. اكتب. اقرأ read. اقرأ واكتب read and write. اقرأ واكتب. كرر، كرر repeat. كرر notice we have to را in كرر and we have را in repeat. كرر، كرر ورائي repeat after me. كرر. اسأل، اسأل ask. اسألني ask me. اسأل. أسرع hurry up. أسرع. جميل، أحسنتم. هذه هي بعض أشهر أساليب الأمر في العربية. إلى اللقاء، مع السلامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.